اليوم ان شاء الله غادي نمشيو لليدل باش نشوفوا الجديد، تخفيضات، هميزات، ماكينة ديال tension اللي بزاف ديال الاخوات كيستناوها. اخيرا دايرين فيها تخفيضات جوج ديال الانواع، غادي نشوفوا كل حاجة والثمن ديالها، وغادي نشارك معكم الات كهربائية اللي نقصوا في الثمن ديالهم ودايرين فيهم تخفيضات، عطور، غادي نشارك معكم مواد ديال التنظيف، مواد غذائية، بزاف ديال الحاجات اللي تقدروا ديروا بها stock. غادي نبديو الفيديو ديالنا على بركة الله. واحد تشجيع، واحد ال like، شجعوني اخواتي ان شاء الله باش نزيدوا بالقناة القدام ان شاء الله ونجاوبكم على الاسئلة ديالكم كاملة. نبديو اول حاجة بالتخفيضات ديال هاد الصباح الاثنين، دايرين 99 سنتيم البنان، بالنسبة للتفاح دايرين له اورو و39 سنتيم الكيلو، ناقص 30%. البنان اخواتي ما جابوش كمية كثيرة، غير هادشي اللي كتشوفوا فيه دايرين له 99 سنتيم، كان اورو و49 سنتيم. وغادي نمشيو باش نشوفوا هنايا اللوز اللي منقصين في الثمن ديالو، هذا naturel فيه 200 غرام، جابوا كمية كثيرة تبارك الله. غادي تسولوني على هاد التخفيضات من هاد النهار الاثنين حتى نهار الحد، غادي تسالي اسبوع كامل اورو 85 سنتيم الكيلو، غادي ينقام لكم 9 اورو و95 سنتيم، يعني نقول 10 اورو الكيلو. ولكن هاد اللوز هذا كيكون بنين naturel، ما فيه لا اضافات لا حتى شي حاجة. غادي نمشيو باش نشوفوا ماكينة ديال tension، هذه اللي كتجي في الليد، جابوا كمية كثيرة. اليوم دايرين فيها التخفيضات غير هاد الصباح اخواتي اللي غادي تديوها ب 9 اورو و99 سنتيم. شوفوا هنا application وتدخلوا غادي تلقاو غير هاد النهار 22 شهر 9، الا مشيتو غدا ما غاديش تلقاوها ب 10 اورو، غادي تلقاوها ب 15 اورو. سارعوا اللي بغات هذه ديال الليل تاخذها اليوم. غادي تسولوني واش مزيانه ولا ما مزياناش. بالنسبة لهذه انا خديتها العام اللي فات وما خرجتليش مزيانه، يعني ما خدمتليش كاع، كنت خديتها للمغرب ما خرجتليش مزيانه. اللي خرجتني مزيانه هي اللي غادي نوريها لكم، لان هاد الصباح جابوا جوج ديال الانواع، هذه غير ديال الليد، اما هذه كنت شريتها انا ب 25 اورو، خرجت لي مخيرة، ديتها للوالده تبارك الله راه باقي عندها هذه دروك شي عامين ولا مريقله، داتها لل pharmacien قال لها مزيانه راها مريقله عندك. المهم بالنسبة لهذه اخواتي دايرين لها 20 اورو، دايرين لها 20 اورو. والاولى اللي وريتكم تخفيضات غير هاد الصباح، يعني غادي تكون غدا غادي تكون هذيك ب 15 وهذه ب 20. انا نقول من الاحسن تاخذوا هذه ديال 20 اورو حسن، هذه كتجيب داكشي مريقل وراه تخدم بلوتوث، فيها بزاف ديال الحاجات. هذه حاجة جديدة ماشي ديك النوعية اللي كانوا دخلوها العام اللي فات. المهم هادو كلهم طبيين كيكونوا مزيانين هاد les marques هادو. حتى واحد الاخت جات تمايا وسولاتني على الماكينة ديال ال tension، قلت لها بغيتي تاخدي هذيك ديال 10 اورو ديال هاد الصباح وتجربيها وتديها للدار وديري لها الحجاري وشوفيها، الا خدمت لك خليها، ما خدمتلكش رجعيها واجي دي هادي، راه جابوا كمية كثيرة تبارك الله. هنا غادي تشوفوا معايا ماكينة ديال ال tension راه تكون مهمة في الدار، ها هي كمية كثيرة غير ب20. جابوا هاد الباندات هادو اللي كنديروهم في الرجلين، جابوا شي 3 ديال الانواع فيهم، ثمنهم دايرين لهم 2 اورو و99 سنتيم. جابوا هاد الميزان دايرين له 10 اورو، ثمن مزيان. بالنسبة لهاد الماركة جابوا هاد الميزان هذا حتى هو كيخدم بالتليفون بالانترنت البلوتوث كل شيء اخواتي، دايرين له الثمن ديالو 12 اورو. بالنسبة اللي بغات تكمد رجيلاتها دايرين لهم 25 اورو، بعد الخطرة كيديروا فيه تخفيضات كنلقاه غير ب 19 اورو. كاينين هاد البوندات هادو اللي كيجيو في الركابي، خداو بهم الناس بزاف. اما هذه ما كنصحكمش بها، انا كنت خديتها كانت ب30 ورجعوها ب9 اورو 99 سنتيم. هذه تعذب بزاف في الكتاف، ماشي عمليه، ماشي مزيانه. الا بغيتو تاخذوا شي باندا تاخذوها يعني ولا حزامه اللي كتكون تشد غير الظهر، ما تكونش تشد الكتاف. بالنسبة لهذه كيقول لك يعني باش الظهر ما يبقاش مقوس. هنا كما كتشوفوا معايا في الصورة راه كاين ال taille ديالهم L، XL وحتى S، M. جابوا حاجات يعني طبيه. بالنسبة لهادو ديال المساج ديال الظهر دايرين لهم 2 اورو و49 سنتيم. وكاينين هادو ديال الرجل دايرين لهم 8 اورو 99. بالنسبة للماكينه ديال الحسانه دايرين لها 15 اورو، فيها 3 سنين ديال ال garantie، عندها الكابلي ديالها يعني تسرجه. وكاين هاد الماكينة هادي دايرين لها 11 اورو 49 سنتيم. وهنا جابوا بزاف ديال الحاجات بالنسبة للتراسه ولا اللي عندها جرده ولا شي grillage بغات تغطيه. هادو فيهم 600 على 75، دايرين لهم 7 اورو، يعني العرض ديالهم كيكون ناقص. العرض ديالهم طويل بزاف ولكن الطول ديالهم كيكون ناقص. بالنسبة لهذا واحد chalumeau، شوفوا كيفاش داير، عنده ال tuyau ديالو بحال ديال البوطه كبير، كان ب25 اورو، ولا عندكم application ديال Lidl غادي ديوها غير ب20 اورو. بالنسبة لهادو اللي عندهم الجرادي كبار، جابوا بزاف ديال الحاجات. غادي نمشيو باش نوريكم هنايا التخفيضات ديال هاد الصباح. كاين هاد vinaigre هذا ديال التفاح فيه يترو، دايرين له الثمن ديالو ناقص غير ب69 سنتيم. الا عندكم application ديال Lidl غادي تاخدوه ب69، كان 85. هاد الخل ديال التفاح كنحتاجوه بزاف ديال الحاجات، ديريه في الطياب، كذلك ديريه للقشره، للشعر، ديريه بزاف ديال الحاجات اللي نقدروا نستعملوا فيهم. ولا بغيتو تشربوه من الاحسن يكون bio. بالنسبة هنايا لهاد الصابون هذا دايرين له 2 اورو 49 سنتيم. الكسوة البيضاء الا بغيتو ترقدوها. كاين هذا ديال الدوش دايرين له غير 79 سنتيم. هذا راه فيه لخيه، كان 89 سنتيم، خداو الناس به بزاف، خديت به حتى انا. هذا مزيان بحال هذاك الشكل ديال ميركادونا. بالنسبة لهذا راه جابوه جديد، هذا quitagrasa اللي كينقي الوسخ، ليدام كلشي، اورو 99 سنتيم، يلاه جابوه جديد. تنقي به البوطه، تنقي به الفران، ال potager، اي حاجة فيها ليدام والوسخ، الريحة ديال الحوت، كلشي كينقيه، 2 اورو. بالنسبة لهذا حتى هو دايرين له تخفيضات هاد الصباح 95 سنتيم، حتى هو كتنقي به بزاف ديال الحاجات، كيعطي البريو، ايه تنقي به كلشي اي حاجة في الدار. كاين هاد المعطرات دايرين لهم اورو 99 سنتيم، يلاه جابوهم جداد هنايا في Lidl. تخفيضات كما كتشوفوا كاينين في بزاف ديال الحاجات. الا بغيتو نشارك معكم هادشي كتبوها لي في التعاليق ان شاء الله، نوريكم الحاجات اللي جابوهم جداد والتخفيضات اللي دايرين فيهم. كل حاجة وشحال نقصوا في الثمن ديالها. غادي نمشي باش نوريكم هنايا. هاد الريحة هادي بالنسبة للرجال فيها جوج ديال الانواع، اللي عجبتني هي هادي. هاد النوع هذا زين، فيه 100 ملي، قرعه كبيرة تبارك الله. شوفوا المغطايه وحتى السمية راها مبدله، واخا راه كيتشابهوا في l'emballage ديالهم ولكن راهم مبدلين. هذه هي اللي عجبتني وكل وحده والذوق ديالها. بالنسبة لهذه دايرين لها 7 اورو. هادو ديال النساء اللي كنت شاركتهم معكم. غادي نمشيو هنايا الكابويه الحمراء اورو 29 سنتيم ناقص 31%. الى عندكم application ديال Lidl غادي تستافدوا هاد الصباح ولا هاد الاسبوع كامل. اورو و29 سنتيم غادي تعطيوها لهم يوزنوها. بالنسبة للزروديه راهم ناقصين في الثمن ديالها، هنايا ما دايرينش عاد، دايرين لها غير 85 سنتيم الكيلو. انا راه ما خدامش عندهم، ولكن ضروري application ديال Lidl الا بغيتو تستافدوا بهاد التخفيضات. دائما كنقول لكم ديروا application البنات باش تستافدوا ان شاء الله بزاف ديال الاثمنه اللي غادي تنقص عليكم. كاين هنا زيت الزيتون، هذا Birchen Extra 13 اورو و75 سنتيم، هذا فيها 3 يترو، كتنقام شي 6 اورو الكيلو، 6 اورو الليترو، ولكن بالتخفيضات غادي تديوها غير 4 اورو وشي حاجة. بالنسبة لهذا حتى هو منقصين في الثمن ديالو، راه فيه يترو، هذا غير Birchen دايرين له 4 اورو و35 سنتيم. هذيك القرعة ديال 3 يترو تنقام لكم رخيصة. كاين هاد العصير هذا دايرين له اورو 25 سنتيم، راه فيه يترو ونص. بالنسبة لهادو تخفيضات عادية. هاد العصير هذا كيكون مزيان غير مرة الواحد يجيبو للوليدات. بالنسبة للتعاليق اللي جاتني المرة اللي فاتت، بغيتوني باش نهضر لكم ان شاء الله على الانواع ديال الحوت ان شاء الله اللي كيتباع في Lidl، وغادي نوريكم حتى ديال ميركادونا. بالنسبة لهادو كيتباعوا كل وحده وشحال فيها ديال الميزان، بحال هذه 443 دايرة 6 اورو و10 سنتيم. بحال هادو من الاحسن تاخذوهم يعني طريين من ميركادونا، كينقاموا رخاص. اما هادو كيديروا فيهم تخفيضات، بحال هاد السالمون هذا غادي يكمل التاريخ ديالو ولا الفيتشا 25 شهر 9، غادي تاخذوه 300 غرام غير هاي تاخذوه ب6 اورو بدل ب7 اورو.